فيديو شوفوا مع القطة. جينا حنا واسيا البحر، شوكولا نواغ مع البيستاج، عرفتي فريمون بنان والله القاسم. سلام، كي دايرين؟ نديرو فلوق جديد. المهم حنا جينا من الوسط ديال الفلوق. جينا عند مشينا دينا ايمي عند الطبيب، اشنو سميتو؟ فيترينير ديال مفتاح الخير. عطاها الدواء ديال الحنيشات. تفكرت هذيك اللعيبه ديال بقاو لي غير الحنيشات. واحد النهار قال لنا الطبيب الا كانوا فيها الحنيشات بزاف راه يقدروا ينتقلوا لكم في عبر بقاش كندير الايديه تلاساليت كلشي، بقى لي غير حناش زادني تا هما وديال المشه. وبما انه حنا راه في اول ايام العطله، لا بلاج راه عامر كاينين الناس. هذه شحال لكم في الساعه؟ هذه 6 قلتولوج. استقلتولوش، قلنا نمشيو نطلعوا على البحر ونعاودو نرجعوا. شفتوهم رجعوا الكراسه اللي كيبغيو يكريوهم ولا واقيلا غير العطله بحال والو. شتي كلشي يقولوا لهم هذاكم ايش لا الكلب يا اختي غنمشيو نيشان. كنجي البحر في البحر ديال سبحان الله. جالسه في هذيك طالبه زيدي ياك يلي قنعيه تاكل. اش حطيها راه هي ماي لا دوكا تريتس، هادوك تريتس عطيتهم ليها. زيديها شويه. اجي اش يمي اجي هيا ديال ايمي يلا كلي. شحال عندها دابا؟ عام وشهرين؟ كثر عام 4 شهور. لا عام 3 شهور. راه عندها بغيتي نوريك. كدينا الانبوكسين ديال لو كارني. ايمي سميتها ايمي. ما كتبوش لك كنيتك؟ ما كتبوش ليا كنيت. داروا لها لو ان هي تريكولور بلو نوار بلون نوار اي مارون. فاتها لو جون واقيلا. لا مارون. والفاكسان شنو هويا؟ ما عرفتش داكشي كيديرو هما. دار غير واحد. اوكي دار لابيل عندها لو 1 4. هادشي كل بلاصه شنو كاتبين لها؟ لا راه دار لي غير نص وحده ماشي وحده. لا راه كاتب وحده. لا واحده لا جوج. ما عرفت.
شوف شنو وصلوني طمور كاينين في اسفي، كيكون فريز وكيكون تمر. درتهم في هذا الكوان هذا، كنت كنصور فيديو وقلت علاش لي ما نوريهمش لكم حتى في يوتيوب. شوفوا كيف جاو، عرفتي غزالين وبنانين، فيهم بزاف ديال الاشكال. هذا الفريز، هذا شوكولا نوار مع الكوك، هذا شوكولا بلون مع الفيرميسيل، هذا هذا الفريز مع شوكولا نوار وشوكولا بلون، وهنايا شوكولا بلون مع هذاك الورد، وهنايا شوكولا نوار مع البيستاش. عرفتي فريمون بنان والله. نشوفوا هذه، نحيدوا هادو. كاتبين فيه باللي فيها 16.